2018 دشن، من 2003 حتى التدشين وحنا كنسمعوا هذا المشروع علاش كيصلاح، وهذا ما صالحش وما خصوش يكون، وخصنا كذا، ونبنيو السبيطارات ونديروا المدارس وما نديروش هذا المشروع. دار المشروع، اول واحد كيركب فيه هما دوك اللي كانوا كينتقدوه. ولكن ماشي هذا مشكل عندي، مشكل عندي انا كيف تغير السلوك ديال المواطن، كيفاش ولا منضبط. كنا كنسمعوا في الامثلة ديالنا مشى عليا ال train، لحد الساعة ما عمري ما سمعت شي واحد كيقول لك مشى عليا ال TGV. لهذا وكان واحد مناسبة ولا فرصة باش كنوزنوا نوعية العقول، العقول المتحجرة والعقول المتفهمه والعقول ديال القرن 21. العقول المتفهمه، العقول ديال القرن 21 كدوز في التجمع الوطني الاحرار وكتخرج من هذه المدرسة وكتشوف المستقبل ديال البلاد. العقول المتحجرة السيد الرئيس عندي لك مأخذ، خاصك تبينا CHU باش نديهم، باش نديروا لهم العمليات الجراحية باش يفهموا هادشي اللي كيدار دابا، راه ما فاهمينش.